السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جيناكم بيوم جديد بموعد جديد على قناتكم ميكس سبورت. إذا المباراة يلي حكينا عليها امبارحة، يلي هي من الزمن الجميل، من الزمن الجميل، مباراة نادي أهلي حلب مع نادي الحرية. المباراة كان فيها اكتساح شامل وعام وبجميع الطرق من نادي أهلي حلب لنادي الحرية بالشوط الأول. هذا الضغط الأهلاوي اجت نتيجته ب3-0 بالشوط الأول. بالشوط الثاني أخذ نادي الحرية النفس الهجومي، أخذ الثقة بالنفس، وإنما بعد ما الضرب ضرب والهرب هرب، والله يكون بالعون. إذا المباراة هي مباراة جيران، مباراة ديربي مثل ما قلنا، مباراة المدينة الولادة للنجوم. يعني هلا كلياتنا بنتذكر، إذا نتذكر لاعبين المنتخب الوطني أغلبهم من نادي الحرية ونادي أهلي حلب. المهم المباراة استوفت بكل معايير كرة القدم. ألف مبروك لنادي أهلي حلب، hard luck لنادي الحرية، وإن شاء الله بيعوض بالمباراة الجاية. اللاعب المحترف، لنحكي عن اللاعب المحترف الكاميروني إيمانويل موهوب. يا موهوب أنت موهوب، يا موهوب أنت موهوب. اللاعب القناص يلي بيعرف يتمركز، يتمركز وين بالفعل ترفع له القبعة. وشكرا لكل من ساهم بالتعاقد مع اللاعب موهوب. شكرا لكم وسلام.